السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم كريم محمد، أحييكم من قناة كريمي للإلكترونيات. اليوم جاءني هذا الجهاز عند تشغيله يعطي صورة سوداء وتمر دقيقة أو دقيقتين ويعطي خطوط على هذا الشكل. الجهاز هو من نوع ستيرلينغ، هو اسم غريب. على أي سوف نقوم بفتح هذا الجهاز ونكتشف مع بعض هذا العطل. في الغالب قد يكون هذا العطل في التايكون أو البانل. الآن سوف نقوم بفتحه ونكتشف مع بعضنا عطب هذا التلفاز. تابعوا معي. الآن بعد فتح الجهاز، هذا هو شكل الجهاز من الداخل. فبعد معاينة الجهاز اتضح لنا بأن جميع الفولتيات سليمة، وحدة التغذية سليمة، البطاقة الأم سليمة. المشكل حاصل في هذا الجهاز هو في هذه القطعة. هذه القطعة هي المسؤولة عن الصورة والألوان. هذه القطعة مصطلح عليها بالتايكون. هذه القطعة فبعد معاينتها اتضح لنا بأن الفولتيات بها خلل. سوف أريكم، تابعوا معي. فعند ربط الجهاز بالكهرباء، الإشارة فقط، هذا التايكون يتغذى على 5 فولت فقط. شاهدوا معي، ها هي الفولت الذي يتغذى عليه هو 5 فولت. فبالمقابل نرى هنا هذه الدائرة، هذه دائرة كهربائية تأخذ 5 فولت وتحولها إلى 13 فولت. فالمفروض هنا أن نجد 13.5 فولت. في هذه الريجيلاتور هنا 3.93. هذا الريجيلاتور تعمل جيدا. فللإشارة لمعرفة فولتيات هذه القطعة بالتدقيق، فما عليكم سوى البحث عن شيمة أو مخطط لهذا التايكون بالاعتماد على هذا الكود. بالاعتماد على هذا الكود تبحثون عن مخطط لهذا التايكون لكي تعرفوا الفولتيات التي تدخل والفولتيات التي تخرج. فمثلا كما قلت لكم، في هذه الدائرة، هذه دائرة كهربائية تحول 5 فولت إلى 13.5 فولت. فكما ترون فهي لا المفروض أن تكون هنا 13 فولت. انظروا، الفولتية ساقطة. هذا لا يدل على أن هذه الدائرة بها خلل، أو هذه الدائرة تحتوي على قفل الاشتعال والانطفاء. تأخذ هذه الإشارة الاشتعال والانطفاء من البروسيسور، من هذا البروسيسور. سوف أوضح أكثر. هناك نقطة مكتوب عليها Power On. فهذه النقطة هي المسؤولة على إعطاء إشارة لهذه الدائرة على الاشتعال أو الانطفاء. أتمنى أن يكون هذا يعني فهمتم المقصود. المهم، عندما قمت بالبحث على مخطط هذا التايكون عرفت الفولتيات جميعها. عندما نأتي إلى هذه الريجيلاتور، انظروا هنا 0.74، يعني ما كامل حتى فولت واحد. هذه الريجيلاتور المفروض أن تعطينا 2.5 فولت. 2.5 فولت. انظروا الفولتية التي تعطيها، بما يدل على أن هذه الريجيلاتور بها خلل ما. سوف نقوم باستبدالها وإن شاء الله يكون خير. وللإشارة، هذا الريجيلاتور 3.3 فولت تتغذى عليها
الرامات و اي سي الابروم هذا. وهذه الريجيلاتور 2.5 فولت يتغذى عليها البروسيسور. فإذا فولتية البروسيسور غير سليمة، فلهذا هذه الدائرة الكهربائية كما قلنا لن تعطينا هنا 13.5 فولت، لأنها في وضع الإيقاف، لأن البروسيسور تغذيته غير سليمة ولا يعمل الآن بكفاءة. والآن هذه قطعة التايكون كما ترون. كما قلت وأشرت، هذه الريجيلاتور هي المسؤولة على إعطاء 2.5 فولت لكي يتغذى عليها البروسيسور. هذا الريجيلاتور كما رأيتم بها خلل، لا تعطي 2.5 بل تعطي 0.95 أو 93 فولت. ولهذا سوف نقوم باستبدالها بواحدة أخرى. لقد حصلت على هذا التايكون من عندي من الخردة. سوف أقوم بأخذ هذه الريجيلاتور واستبدالها مكان هذه التالفة، ونرى النتيجة إن شاء الله يكون خير. والآن سوف نقوم بنزع الريجيلاتور باستعمال الهواء الساخن. شاهدوا معي. نقوم بدهن الريجيلاتور بهذه المادة لكي تساعدنا على عملية التلحيم. نأخذ الهواء الساخن هكذا، نأخذ اللاقط هكذا، هذه هي الريجيلاتور التالفة. سوف أقوم باستبدالها بهذه. شاهدوا معي. أقوم بدهنها. نقوم بالضغط عليها هكذا قليلا. جميل، لقد ثبتت مكانها. كما ترون. والآن سوف نقوم بتركيب التايكون في التلفاز ونرى النتيجة إن شاء الله يكون خير. على بركة الله نقوم بتركيب التايكون. بسم الله. نقوم بوضع سلك LVDS. نقوم بتركيب هكذا. الآن نقوم بربط الجهاز بالكهرباء ونرى الفولتيات في التايكون. بسم الله. فكما ترون الفولتية الريجيلاتور الآن انظروا 2.5 فولت. هذا ما يتغذى عليه البروسيسور. لنرى الآن هنا كما قلنا المفروض أن تكون 13 فولت. لنرى. انظروا الآن الفولتيات في التايكون كلها إن شاء الله سليمة. كما قلت لكم هذه الدائرة هنا
نرى، انظروا 5 فولت، وتحول هنا إلى 13 فولت. فللإشارة فهنا إن لم تظهر لكم 13 فولت يعني كاملة، فهذا ليس بمشكل، فهمتي؟ 12 فولت يعني فولتية سليمة، سوف تقوم بتغذية البانيل بشكل جيد. والآن سوف نقلب التلفاز ونرى النتيجة. والآن كما ترون الجهاز لقد اشتغل. سوف نقوم بتجميعه ونرى النتيجة الكاملة إن شاء الله. والآن بعد تجميع الجهاز سوف نقوم بتجربته. بسم الله، نقوم بالضغط على زر التشغيل. كما ترون الجهاز لقد اشتغل معنا 100%. المشكل الذي كان حاصل في هذا الجهاز هو بسبب هذه الريجيلاتور. هذه الريجيلاتور هي المسؤولة عن تغذية بروسيسور التايكون، فهي تدخل 5 فولت وتخرج 12.5 ليتغذى عليها بروسيسور التايكون. وفي حالة هذه الريجيلاتور فهي تدخل 5 فولت وتخرج 0.3، يعني لا قيمة ضعيفة لكي يتغذى عليها البروسيسور. في هذه الحالة البروسيسور لم يكن يشتغل بحالة عادية وجيدة، ولهذا كما رأيتم في أول الفيديو الخطوط التي كانت على شاشة هذا التلفاز، وهي بسبب هذه الريجيلاتور التي تلفت، وأصبح التايكون لا يشتغل بكفاءة جيدة وبصفة عادية. وكما ترون الجهاز لقد اشتغل. وأتمنى أن يكون شرحي مبسطا ومفهوما كما العادة، وأن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو، ويكون هذا الفيديو قرب لكم صورة عن هذا العطب، صورة مفهومة بالطبع. وأتمنى لكم كل التوفيق، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء في فيديو آخر وجهاز آخر إن شاء الله. إلى اللقاء.